حسيتك باش تاخذ كلمه. لا لا. حسين في نفس الاطار، donc انت تقريبا صغير شوية في العمر، ما خلطتش عليه. صغير لكن تاع هكا قريت شوية معناتها، طلعت quand même شوية surtout اللي صاير توا، معناتها طلعت عليه شويه. انت فريق 2004 انت موجود. اي انت كبير انا صغير، معناتها انا نثبت اكثر يمكن. راهو ممكن انت تسامحوني باش نعمل ملاحظة صغيره، ملاحظة صغيره. مش تهمه راهو صغير. لا لا. حاجة كبيره. مرحبا بك. تفضل. تعرف ما بين معناتها 2017 وقت تيودور هيرزل وبدا يتكلم معناتها عمل ال mouvement sioniste واحد وكل، كانت معناتها البرنامج نتاعهم انه يكون un foyer juif. تعرف فين؟ في كينيا. كان باش يكون في كينيا، معناتها حتى انهم كانوا يحلموا مش يمشيوا، كان في كينيا. ما ثم كان بعد 48 مع بعد بلفور اللي مشات الحكاية لفلسطين، لكن كانوا طالبين معناتها un foyer. والارجنتين زاد كانت لنا خاصة خاصة كانت كينيا. في كينيا، كان في كينيا، كانوا مش يستوطنوا في كينيا. سامحني يا حسين. لا بالعكس، فري برشا اللي تقول فيه. حاجة بركة انا باش نحكي عليها، الفيديو اللي فيها الرئيس بن كلينتون وياسر عرفات والرئيس الاسرائيلي وقت رابين. ذاك وقت le lendemain. اوسلو، هذيك اوسلو. هذيك اوسلو، هذيك عادي انا اهم مرحلة كانت تنجم تجيب السلم، خاطر انا في بالي كان انسان مع السلم. واي ريفر. اي اوسلو قبلها مش مع بيل كلينتون. لكن مع اسحاق رابين. اي مع اسحاق رابين لكن مش بيل كلينتون. OK. Voilà. اي انا خاطر انسان مع السلم، مانيش مع الحروبات، انا مانيش مع القتل. هم لا يؤتمنون على عهد. اي ذاك انت تو تقول فيه، انا رايي كفنان انا مع السلم، انا تعرف مع الحرب الالكترونية تو. اي وقت يدخلوا لك للدار ويفكوا لك دارك. نعرف باش تقول لي، نعرف باش تقول لي بالضبط، لكن انا كفنان مع ال peace، ما باش نحكي كان على ال peace، عمري ما باش تسمعني نحكي على الحرب. خلينا نكمل لك. انا كي تشوف تويك ال digital قداش طغى، انا كان نحب نحكي على الموضوع هذا اكثر، خاطر في بالك تو فما حرب كبيرة اللي هي ال digital. قبل كانوا يغطيوا علينا راهو اكل ماشي BBC ولا CNN وفرنسا كانوا يحكيوا في حكايات ويعملوا في هكا des mises en scène كانوا يحبوا هما، ولتوا مازالوا مواصلين فك les mises en scène هذوك. لكن توا حتى انسان عادي بسيط جدا من فلسطين ينجم يهبط فيديو يوريك الحقيقه. donc توا حتى le langage و les discours نتاع الغرب اللي هو يبدا حتى المقاومه تبدلت. ليه المقاومة توثق، قاعدة توثق خير من اكثر.